بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا في كل مكان. بنأسف طبعا للتأخير عليكم، متأخرين جدا. أنا فاهمة طبعا إن أنا بقالي فترة طويلة ما نزلتش فيديوهات، والجماعة بيقولوا لي يا مدام أنت منقطعة وفين الخير وفين الخير الباقي، بس والله أكيد يعني أنا مش بنقطع عنكم غير لظروف ربنا يا رب يعديها إن شاء الله على خير ويسر أمورنا وأموركم. حضراتكم شفتوا الصور اللي أنا نزلتها لكم في أول الفيديو. هنتعلم اليوم مع بعض نعمل السفرة أو أي موديل بسفرة أيا ما كان شكلها زي الصور اللي حضراتكم شفتوها. طبعا عشان اعمل جلابيه او اعمل عبايه او اعمل اي موديل بسفره هحتاج فيه الآلية الاولى. للناس اللي هيشوفونا لاول مره هتلاقوني حاطه لكم رابط الآلية الاولى تحت الفيديو مباشره. الناس اللي متابعينا في الفيسبوك خلاص عارفين يعني ايه آلية اولى وعارفين يعني ايه آلية تانية ومتابعين ما شاء الله عليهم. هنشوف كده هنبدا نعمل ايه. اول حاجه لما انا هاجي ارسم الباترون بشكل كده سريع، الباترون اللي لما انا برسمه باجي بيكون ده شكله اهو. برسم مستطيل عرضه عرض ربع الباترون، وربع الباترون بيجي من ربع محيط الجانبين. هعمل ايه؟ هرسم المستطيل اللي هو عرض ربع محيط الباترون، طوله هو طول الموديل بتاع الجلابيه او العبايه او الفستان او اي مكان المسمى. هبدأ من فوق من بداية المستطيل لأسفل هنا كده، وهنزل بطول الصدر فقط، هو اللي بحتاجه طول الصدر. طول الصدر باخده من نقطة الالتقاء لبروز الصدر. بعد ما أخدت طول الصدر هعمل إيه؟ برسم، بدخل من بداية المستطيل للداخل 8 سم طول و8 سم عرض، ودوت احنا عارفينه مع بعض. بدخل من بداية المستطيل بنصف عرض الكتف، ومن نصف عرض الكتف بنزل بالشكل دوت بخط عشوائي الى ما قبل خط طول الصدر بنفس الطريقه ديت زي ما انتم شايفين كده. وبعدين هاخد هنا ربع محيط الصدر، يبقى ده طول الصدر، هاخد عليه ربع محيط الصدر. حددت ربع محيط الصدر بنقطه هنا وطلعت بالنقطه لفوق كده. ده طبعا شرح سريعا يعني. التفصيل هتلاقوه زي ما قلت لكم. هاجي من على الخط دوت وانزل ب2 سم من هنا من فوق واوصل الكتف كده بالشكل دوت. يبقى انا عملت الرقبه، عملت الكتف، وعملت الباط. الباط هعمله ازاي؟ طبعا بالمسطره المخصصه اللي انتوا عارفينها. هدخل كده بالشكل دوت نص المسطره كده، بشوف طول الباط اللي انا محتاجاه، وهدخل انا هعملها بايديا طبعا علشان احنا بنعمل مجسم صغير. وهدخل كده، ده هتلاقوه في الفيديو عشان يبقى اكون عملت الرقبه الكتف الباط كده بالشكل ده. طيب من نقطه الباط اللي هي دي هنزل بخط مستقيم. قبل ما ادخل من نقطه الباط ايه اللي بعمله؟ من بدايه المستطيل من هنا لحد بره بعمل التوسيع حسب الرغبه، ودوت حضراتكم عارفينه، وهوصل كده بالشكل ده. في الحاله ديت انا وصلت بدايه الباط بنقطة التوسيع زي ما انت شايفة كده. انا كده عملت الباترون الاساسي، دي يعني حاجة سريعة عليه. عملت الباترون الاساسي اللي هشتغل عليه. طيب اللي انا عملته ده عملت الباترون الامامي. طيب زي ما عرفنا قبل كده واشتغلنا مع بعض، انا عايزة اعمل الباترون الخلفي على نفس الباترون. هدخل من هنا لحد هنا كده ب8 سم وهنزل ب2 سم زي ما احنا عارفين. اتعلمنا مع بعض ان الباترون الخلفي، ان الباط الخلفي باجي على الخط المستقيم كده بالشكل دوت اهو، واوصل واعمل كده عشان اعمل الباط الخلفي. يبقى ده الباط الامامي والاحمر ده الباط الخلفي. انا كده جهزت الباترون الخلفي، وهبدا اشوف الباترون الخلفي ده هقصه على القماشه بالشكل الاتي. هعمل كده كده بالشكل ده اهو، وهبدا اقص. انا بشتغل على ايه دلوقتي؟ على الباترون الخلفي. تمام. هقص الباط الخلفي كده بالشكل ده، هقص الكتف، وهقص الرقبه الخلفيه كده بالشكل ده علشان يكون ده شكل الباترون عندي. هاخد الشكل
الخلفي، الباترون الخلفي. طب انا عايزه اعمل الباترون الامامي. في الحاله ديت لما احب اعمل الباترون الامامي هعمل ايه؟ وانا برسم الباترون بسيب جزء هنا مقداره 20 سم مثلا، 20. هقفل ال 20 سم اللي انا عاملاهم دول للكشكشه، لان دلوقتي عايزه اقص الباط، عايزه اقص الجزء الخلفي للجلابيه. هقصها ازاي؟ هنعمل كالاتي. هجيب القماشه كده بالشكل ده، وهبدا اقص عليها اهو. طبعا قصينا مع بعض قبل كده، اللي مش عارفين آلية القص يشوفوا العباية المغربي في القناة هيعرفوا ازاي تقصي بالظبط. هجيب هنا كده، طبعا الخلفي مقفول صح؟ هجيب الباترون بتاع حضرتك كده بالشكل دوت، وهتبدأي تثبتيه بالدبابيس. انا دلوقتي بعمل ايه؟ جبت الجزء الخلفي ثبته بالدبابيس كده بالشكل ده، وهبدأ اقص. طيب لما هاجي اقص آلية القص السريعة ازاي؟ هسيب هنا في الديل عرض مسطرة كده، هقص الرقبة وهسيب لها 1 سنتي، الكتف هسيب له 1 سنتي كده بالشكل دوت. الجوانب هنا هسيب عرض مسطرة. يعني ايه عرض مسطرة يا مأمل؟ ده مأمل يعني بجيب المسطرة احطها كده واقص بعد عرض المسطرة زي ما هعمل كده. تمام اهو، هقص كده اسيب عرض مسطرة، وهجيب مهمة جدا الجزئية ديت، لما تيجي تقصي الباط لازم تجيبي المارك وتعلمي كده، عشان لما تيجي تقصي، واتكلمنا فيه قبل كده الطريقه دي واتكلمنا فيها وقلنا ما تقصيش كده، لا تيجي بعد الماركه بالواحد سنتي اهو، وتبداي تقصي كده وتاخدي الباط كده. تمام؟ علشان ما تاكليش قاعده الباط. وبعدين هتطلعي كده. بقى ده شكل الخلف. خلصنا الخلف، سهل وبسيط، سهل وبسيط. هشيل الجلابيه او العبايه او الفستان او ايا ما كان المسمى، وبعدين هعمل كالاتي. خلاص شلت كده اهي الخلفي كده، وهحطه كده طبقه تطبيقه كويسه. اللي عايزين يعملوا الباترون الخلفي لحاله والامام لحاله دوت افضل، انما اللي خلاص انجزوا وعايزين يشتغلوا بسرعه شويه فده الطريقه بتاعتهم. هنا انا خلصت خلاص، تنيت طبعا الزياده دي، وخلصت خلاص الامام الخلف عفوا. هبدا بقى اتعامل مع الامام. لما جيت اقص الامام قلت سبت هنا 20 سم. ال 20 سم دي قابله للزياده وقابله للنقصان، باخدها على حسب القماشه عندي يابسه او متهدله. باخدها على حسب انا ارتفاع وبروز صدري. لو انا عندي صدري عالي مش عايزه اخد كشكشه زياده، عايزه اخد كشكشه قليله، فالكشكشه دي نسبيه، في حد بياخدها 10، في حد بياخدها 15، في حد ياخدها 20، على حسب نوعيه القماش اللي انت هتشتغلي عليها. طيب انا هنا بقى هاجي اتعامل مع، يبقى الجزء ده انا عملته كشكشه زي ما انتم شايفين الموديلات. طيب انا هنا عشان اعمل بقى ابدا اتعامل واقص الامام، هقصه ازاي؟ هشيل الباط الامامي، عفوا الباط الخلفي بشيله اهو عشان انا عايزه الامام صح. طيب الرقبه عندي ال8 ب8 دي انا كمان هشيلها اهي صح كده. طيب هل ال8 ب8 دي هتدخل دماغي؟ لا مش هتدخلها. طب عايزه تعملي ايه؟ محتاجه اوسع شويه يا مدام امل. طيب التوسيع ده برضو نسبي، انت اللي هتوسعي بمزاجك. انا مثلا كامل هدخل هنا لاني ما بحبش صدري مفتوح مثلا، فهدخل هنا على خط الكتف 1 سم، وهدخل هنا للرقبه يبقى انا 1 سم من هنا، وهدخل هنا كده 17 سم او 16 سم زي ما تحبي فتحه الرقبه بتاعت صدرك. تمام كده؟ يبقى فتحه الصدر دي برضو انت اللي هتحدديها، عايزاها 7، عايزاها مدوره، عايزاها مربعه، انت اللي هتحدديها، انت اللي هتحددي الشكل دوت شكله ايه. طيب هنا عايزه اتعامل انا بقى مع القصه اللي حضراتكم شايفينها. القصه اللي عندي انا عندي هنا القصه جايه لي على خط الصدر، على طول الصدر، فانا هاجي على خط الصدر وهزيد واعمل خط كده عشان اقول لنفسي انتبهي يا امل، دي هيبقى الجزء السفلي الاسفل، وقصه السفره هي الجزء ده. معناها ان انا هبدا افصل الجزء ده عن الجزء ده.
طيب هل انا وسعت الرقبه بالقدر الكافي اللي يخليني ادخل دماغي ومحتاجش افتح هنا جزء في السفره، سواء اعمل لها سحاب او سوسته او اعمل لها زراير او لو انا ارتضيت ده معناها ان انا هاخد الجزء ده واكبه، مش محتاجاه كده، وافصل الصدر ده. هيبقى عندي الكشكشه انا هنا في الصدر بس. وعندي هنا قلت الجزء بتاع الصدر ده انا هكبه. ليه؟ لاني انا وسعت في الرقبه، فمش محتاجه اعمل اي حاجه في السفره. هوسع الرقبه بالشكل ده كده. جاهز عندي الباترون، هبدا اقص عليه، هيكون هو ده الشكل العام للشغل بتاعي. تمام كده. هقربه لكم شويه. هيكون ده الشكل، ده شكل السفره. هكتب عليها دي سفره، وده الجزء اللي اسفل. تمام. طيب هقص الجزء ده، هقص الجزء ده بالشكل اللي انت هتشوفيني دلوقتي. هقص لك بيه. خليني هحط دي كده على جنب. ده الموديل الرئيسي اللي احنا هنشتغل عليه، صح؟ خلينا هنحطه هنا، وهنجيب ورقه تانيه راسمين فيها نفس اللي احنا رسمناه. السفره هنا على الخط اللي تحت كانت على خط الصدر، صح؟ طيب افرضي انت عايزه السفره ما تكونش على خط الصدر وتكون في نهايه الباط. يعني في ناس صدرهم عالي، فتقول لي مدام امل انا لما هاجي اعمل كشكشه هنا على بروز الصدر هيبقى شكلي مش حلو، فانا هرفع السفره دي شويه فوق علشان اتفادى الكشكشه اللي هنا على الصدر. اقول لها تمام احسنتي. طيب هتيجي من نهايه الباط او من التلت الاخير من الباط وتوصلي خط كده، معناها ان انت خليتي السفره، خط السفره بدل ما هو على خط الصدر، لا من التلت الاخير من الباط. طبعا هنا مجسم صغير. طيب يا مدام امل انا مش عايزه من التلت الاخير، انا عايزاها من نص الباط. يبقى انت هتقدري تعملي من نص الباط السفره. يبقى السفره اللي انت هتشوفيها ديت عملتيها على خط الصدر، عملتيها من التلت الاخير من الباط، عملتيها من نصف الباط، عملتيها. تمام كده وضحت؟ طيب اللي احنا عايزين نضيفه هنا في الشغل دوت ايه؟ هو خلاص احنا خلاص عرفنا اشكال السفره هجيبها ازاي. ان شاء الله في فيديو تاني هناخد بعض الاشكال الاخرى. تمام. هنا هعمل، افرضي بقى انت عايزه تعملي، طبعا احنا فصلنا كده اهو الجزء ده. خلينا نشوف فصلنا ده. فصلنا وقلنا وسعنا هنا الرقبه بالوضع اللي انت عايزاه، صح كده؟ طيب اللي انا عايزه اعمله هنا ايه؟ او اللي انا الاضافه اللي انا عايزه اضيفها لك، لو انا زي ما قلت لك مش محتاجه اعمل حاجه في السفره، يعني مش محتاجه اعمل سحاب او حاجه، هكب الجزء ده. طب افرضي محتاجه، يبقى في الوضع دوت هعمل ايه؟ هفصل دي زي احنا ما فصلنا الجزء الاولاني كده بالشكل ده. تمام. وهاجي هنا عند السفره اهو، هاجي هنا عند السفره وازيد 2 سنتي مرد و3 سنتي بطانه بالشكل دوت، واكب الزياده علشان المرد، البطانه دي اللي انا عاملاها تدخل كده تحت المرد ويتركب لي الزراير هنا بالشكل ده، ويكون ده شكلها لما تتفصل. يبقى انا في حاله ما حابه اعمل زراير هعمل 2 سنتي مرد و3 سنتي بطانه علشان لما اقفل دي يكون ده الشكل العام للجلابيه. هنا عندي زراير كده بالشكل ده، وهنا الكشكشه دي هتتوزع على السفره كامله. تمام. وضحت الفكره دي؟ طيب انا يا مدام امل مش عايزه اعمل الزراير، وهنعمل الاليه الاولى زي ما احنا شفنا كده. هنعملها كالاتي اهو. ايه؟ هجيب القماشه اللي هقص عليها. جبت كده القماشه تنيها كويس. انا هنا عندي الامام مقفول. يعني ايه مقفول؟ يعني لما اجي اقصه لازم يكون القماش وهو متني مقفول كده عندي، مش مفتوح. هجيب القماشه احطها كده اهي، الورقه محطوطه على الباترون.
كده بالشكل ده، كده بالشكل ده، وهبدا اقص. ايه اللي هعمله؟ هسيب تحت هنا عرض مسطره زي ما احنا عارفين اهو، ادي عرض المسطره اللي انا هسيبه. تمام. فوق هنا هسيب 1 سنتي او 1.5، يعني معاكي من 1 سنتي ل 2 سنتي تشتغلي عليه. تمام. هنا لازم اسيب عرض مسطره. تمام. انا هنا ما عنديش زياده، فانا بس هسيب 1 سنتي، انما انتي هتبقي عارفه ان انتي هتسيبي عرض مسطره. طيب قصينا دي كده بالشكل ده، يبقى ده الجزء السفلي بتاع الجلابيه او العبايه او الفستان. حطيتهم كده في بعض، ركنتهم هنا على جنب. هجيب السفره وهجيب حته القماشه. طبعا انتي بتوظفي القماش بحيث ما تهدريش فيه. تمام. بقص على حته قماشه يعني هبله وحرميها، الا اني انا برضو بحاول اوفر في القماش قدر المستطاع. اهي ما جيتش هنا وهدرت الجزء ده. انت حتى لو هتعملي على مجسم صغير وفري القماش. عارفين عندنا الحظر ما بننزلش بالسهل، ومش عارفين نحصل قماش، مش عارفين نحصل اي حاجه. طيب لو انا هقفلها، لو انا عايزه السفره كده مقفوله وانا عامله لها فتحه كافيه في الرقبه، هيكون ده شكلها. تمام كده. طيب هنشوف هتتقص ازاي. اهو هاخد من هنا 1 سنتي للرقبه كده، 1 سنتي للكتف. من تحت هنا زي ما قلنا هسيب 1 سنتي، مش محتاجه لاني مش هطول منها. انما انا بسيب عرض مسطره وبسيب، يعني انا بحط عرض مسطره في الطول. ليه؟ لان انا هحتاج ازود طول. لو انا احتجت ازود طول بدي لنفسي امان. طب ما احتجتش ازود في الطول، يبقى انا شغلي امن، مش مخربه الدنيا، ما طلعهاش كده. شايفه كده المنظر ده اهو. هيكون ده شكل السفره لما هاجي افتحها، هتكون هي كده مقفوله. تمام كده. طيب هشيل المقفوله دي على الجزء اللي انا عملته هنا كده، وهقفل دي، وهاخد حاجه تانية. افرضي يا مدام امل انا عايزه السفره دي ليها مرد، معناها ان السفره اللي ليها مرد دي لازم تكون هنا على مفتوح مش على مقفول. معناها ان انا هاجي افتح الجزء المقفول ده كده بالشكل ده. عرفنا ايه الفرق ما بين مفتوح ومقفول؟ طيب هاجي الجزء دوت كده وهسيب هنا 5 سنتي بالشكل ده، 2 سنتي مرد و3 سنتي بطانه، وهبدا اثبت الشغل بتاعي بالمنظر ده، وهبدا اقص على الوضعيه الجديده دي اهي. نفس ما قصيت هناك هنا تحت ظبط كده برضو 1 سنتي علشان يكون ده شكلها. طيب لما اجي اعمل انا بقى ال 2 سنتي لازم اعلم حدود الباترون كده. دي حدود الباترون، او بعملها كده، باخد حدود الباترون وبعدين بعمل ايه اهو، بسيب ده الشكل اهو. هجيب ال3 سنتي بتوع البطانه وادخلهم جوه اهو كده بالشكل ده، واحط دي كده، واحط دبوس كده. وهنا نفس الحكايه، هدخل ال3 سنتي كده بالشكل دوت في الداخل هنا، واحط دبوس كده، واحط الدبوس التاني بالشكل ده كده. يبقى انا تنيت البطانه للداخل وخليت ال2 سنتي هما اللي في الجسم. ليه؟ عشان لما اجي احط دي على دي كده يطلع لي المرد بالشكل ده. تمام كده. عرفنا هنشتغل ازاي. سواء عملت الطريقه دي او سواء عملت الطريقه الاولى، هنشوف الكلام دوت احنا هنقفله على